السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معجزة الشفاء بالاستغفار، 4 سنوات من الألم انتهت في شهر واحد. يقول صاحب القصة: قررت أن آخذ الاستغفار بقوة. بدأت بجدية، ولم أكن أقبل بأقل من 12 استغفارا يوميا، وكنت أحيانا أصل إلى 15,000 و20,000 و30,000، بل وأتجاوز 40,000 استغفار في اليوم الواحد. وأضفت إلى ذلك قراءة سورة البقرة يوميا. المعجزة الصحية والإشارات الربانية: أنا مريض بالسكري منذ سنوات، وكان المرض قد أثر بشكل كبير على أعصابي. كنت أعاني من شكشكة وتنميل قوي جدا في أطرافي يشبه الصعقات الكهربائية، وظللت على هذه الحال 4 سنوات كاملة، أذهب من طبيب إلى آخر ولا أسمع منهم سوى استمر على فيتامين بي، دون أي تحسن يذكر. نقطة التحول: والله الذي لا إله إلا هو، بعد شهر واحد فقط من التزامي بالاستغفار بهذه القوة اختفى كل الألم. 4 سنوات من المعاناة والمواجع انتهت في 30 يوما فقط. وخلال تلك الفترة نزل المطر مرتين، ورأيت رؤية مبشرة من الله. كانت هذه الإشارات هي كل ما أحتاجه لأعلم أني على الطريق الصحيح. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم. المعادلة الربانية للفرج: 40,000 استغفار زائد سورة البقرة، شفاء بعد 4 سنين. 4 سنين معاناة في شهر واحد. لا تقل مستحيل، فقط ألح على الله بالدعاء والاستغفار، وسترى العجب.